الوطن أخذ مني وذبحوا لي ابني. كل أهل التضامن بيعرفوا إنه في مجازر ترتكب. صديقي من هولندا بعت لي هذا الشريط، وأنا شفته أول مرة، شفته ثاني مرة وثالث مرة، وبعدين لفت انتباهي ركضة واحد اللي هو ابني. أنا يقينا متأكد إنه ابني، لأنه ابني اختفى ب 14/4/2013 الساعة 1:15. آخر مكالمة حكى فيها وكان غير طبيعي. كل أهل التضامن بيعرفوا إنه في مجازر ترتكب. هو الحاجز ما هو بياخذ الشاب، وكانوا عباب المخيم يركبوهم بالميكرو، كل ما ينتهي الميكرو يروح يصف ميكرو غيره. واهل المخيم بيعرفوا انه اولادهم ان راحت ما رجعت ولا حدا طلع، كنا نصف زي الغنم ورا بعض يصفونا او يهينونا عباب المخيم. محل الجريمه ما حدا بيعرف، لانه ما حدا بيعرف، لا لانه هي جوا. احنا بغرب البلد، والجريمه بتصير بشرق البلد، شرق التضامن. هو 14/4 اختفى، واحنا بقينا ل 23/7/2013. هذا الدمار والطيران اللي بيقصف الجوامع والاهالي، والهاون ليل نهار 15 ساعه. صواريخ الجراد، هذا تدمير بالطيران والهليكوبتر، صاروخ الفيل. هذا قضيه فلسطينيه من مخيم اليرموك، اكبر تجمع للفلسطينيين في سوريا. شفت أول مرة، ثاني مرة أنا يعني ابني شعره هيك برده لورا، شعره ناعم، وجهه هي شفتي وجهه لطيف، شفته مدجج هيك إنه ماكل أكل، ماكل بكوس، ما يعني. هو طلع من البيت الساعة 6 الصبح، نام أبوه، ناولته أوعيه ولبس، كانوا منشورين عندي، ولبس أوعيه وأمي لا تروح، مشان الله لا تروح. خليك واقف هناك. وحدة إلا تلت خارج الضغط تماما. طلعنا له بيان عائلي، كتبوا لنا إنه موجود عايش، بعدهم مو موثقين لأن الجريمة مغطى عليها. أنا كان عندي إحساس يعني دائما، أنا هو الأمل بالله إنه بيأخذ الواحد الخير قبل الشر، إنه بنتفائل إنه هو عند النظام. ليش؟ لأني أنا شفت سيارته مع الحرس الجمهوري بقدسية، قلت خلص عند النظام، بس ما فكرت هيك يعني. أنا على أمل إنه موجود عايش عندهم جوا، مو إنه هيك عاملين فيه خلصين عليه هالطريقة البشعة اللي الواحد ما بيقدر يشوف نملة ببعد عنها ما بدعسها بالطريق. كيف عملوا هيك فيهم ما بعد، في إلهم الله الحمد لله. رفقاتي ب10 مدارس، أي واحدة بتقول هذا ابني لما بده يطلع. قدموا غالي لما فقدت الأمل يعني إنه بالتدوير، قلت الأيام كفيلة ورب العالمين إن شاء الله بيساعدنا. إحنا ما أذينا حدا حتى هيك ننأذى ولا يتمثل فينا. يعني أنا كل شيء توقعته إنه يطلع ضعيف، يطلع مقتول، يطلع قايمين له عينه بالتعذيب، بس ما توقعت إنه يعملوا فيه هيك العمل. أبشع من بشاعة، أبشع يعني. قد ما كان الإنسان عدو ما بسخى يعمل فيه هيك. أحلى تحية للمعلم، كرامة للعيون، العيون الحلوة والبدلة الزيتية اللي ما يلبسها. عشان عيون مين؟ عيون أولادنا تتسكر وعيونه تفنجر ويشوفوا أكتر. حرام. في عدالة، لازم يكون في عدالة. أنا صورته بعده لما وقف على باب الدار وفتحت له وفات وطلع من قدامي، بعد هالصورة قدامي أنا راح انتهى لأمي. قل لي أمي، وأنا ما شيء بشوف شغلات كثير، الناس بلاقي خمس في الشوارع. أمانة الله يا أمي، إذا صار لي شيء ديري بالك يا بناتي. خدمة 38 سنة عند الدولة، معلمة، بعدين أمينة، بعدين مديرة، خادمة الوطن. قديش الوطن أخذ مني، ذبحوا لي ابني.